افين بلا شك كيكون طرا لك هذا ال plan ديال انك كتبغي تلبس اولا تشري شي حطه وما كتعرفش السبرديله اللي تجي معاها اولا شنو تشري. في هذا الفيديو جبت لك اهم الاحذية اللي خاصهم يكونوا عند اي واحد، وفاش كنقول لك هكا فراه ضروري خاصهم يكونوا عندك. واول وحده اللي هي ال white sneakers، من اهم السبرديلات اللي خاصهم يكونوا عندك. راه لا يمكن انت ما عندكش ال white sneakers وكتقلب تشري شي وحده حمراء ولا كحلة، حضر هذه وخلينا نمشي لاخر، حيت تقدر تلبسها يا في شي مناسبة يا في شي date وكتجي مع اي style. وثاني وحده عندنا Nike Air Jordan 4، محبوبات الجماهير، وحده من بين اهم السبرديلات اللي خاصك تشري، خصوصا في هاد الوقيته اللي ولا فيها ال style ديال ال oversize داير بم. وتا انت شي نهار تبغي تجربو، واحسن سبرديله تقدر تكمل لك الحطه وكنصحك بها هي هذه. وحاله وحده اللي ما ننصحكش تلبسها هي الا كنتي طويل ورقيق، و à part طول الا كنتي رقيق تجيك ما blanche الصاد، وحاول تبدلها ب Air Jordan 1، حيت الا كنتي رقيق تجنب تلبس شي سبرديلات اللي كبار. وثالث وحده اللي هي ال black sneakers، اللي حرفيا كتجي مع كلشي، اي حتى كيما كانت وجات في بالك اضرب معاها يا ال white sneakers ولا ال black، ما غاديش تحير وغادي تجيب حتى مهيبة وتجيب حتى متناسقه. الا ما كانوش عندك هاد الجوج بلا ما تفكر بزاف فراه ضروري خاصك تاخذهم، ولا على الاقل وحده منهم. قبل ما تشري اي سبرديله حاول تحضرهم بجوج. ورابع حاجة الصباط، واخا بدا كيسخن عليه الحال ولكن راه ضروري، ومن بين افضل الصبابط اللي يمكن لك تاخذهم Chelsea boot، اللي كيزيد شي سنتيمتر في الطول ديالك بلا ما تحس، وخصوصا لا ضربتي مع شي حطه classe راه غتجيب حطه مفرقعه ديال بصح. وخبيتها يرجع فصل الشتاء وضرب مع شي manteau تكون طلعتي حطه مفرقعه اللي ماشي اي واحد كيضربها وتكون مهيب. وخامس وحده اللي لا يمكن ننساها وما ندويش عليها اللي هي ال Air Force، محبوبات الجماهير، السبرديله اللي vraiment كتجي مع كلشي وثمنها جد مناسب لكلشي، وكتجي في الرجل مستيليه وكتجيب لك الحطه لا بنات لا دراري، كتجي مع كلشي. كنصحكم باللون الابيض راه plan. ونختموها بالسبرديله ديال ال sport، ضروري تكون عندك شي سبرديله باش تريني. شنو زعما تقول لي ما كنترينيش؟ نقول لك لا يمكن، كتفرج في ايكو وما كترينيش ما blanche الصاد. ضروري غيجي عليك واحد النهار اتعيق بالقالب ديال l'entraînement وتبغي تريني، تما غتحتاج شي سبرديله تريني بها. انا ما غاديش نقول لك اش من نوع تشري حيت كاينين بزاف، ولكن اللي غادي نقول لك خاصها تكون خفيفة وما تكونش كتحيرك، يعني تكون مرتاح في اللبسه. وهنا غادي نقول لك وصلنا للاخر ديال الفيديو. الى عجبك ال plan abonner و like ومشاركة، وما كرهتش نشوف الافكار ديالكم في ال comment. تهلاو.